السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا هاد الفيديو ديالي. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزام ديال شيمي اورغانيك، وغادي نشوفوا التصحيح ديالو ايتاب باغ ايتاب. كل حاجه غادي نعطيكم فيها تذكير وكيفاش تقدر تجاوب على هاد الاسئله وتاخذ كاع النقاط اللي كاينين في داك السؤال بطريقه سهله جدا، وباش تجيب 20 على 20 بلا ما تخمم. دونك نبداو على بركه الله. L'exercice الاول كيقول soit la structure chimique du composé A dont la formule semi-développée est donnée ci-dessus. يمكن هنا ما كيبانش ولكن دوك لي فورمول اللي غيعطيونا ولا الموليكول ولا اي حاجه غادي نكتبها لكم في ورقه باش يبقى لكم داكشي واضح. دونك السؤال الاول كيقول نومي لا كومبوزي A selon la nomenclature systématique. السؤال الاول قال لنا عطاونا هاد الموليكول هادي A هي هادي. شنو قالوا لنا غادي نديروا ليها التسميه ديالها. اذا كيف ما سبق لينا وشفنا وكيف ما سبق واش ليكم وشفتوه سواء في الكور سواء في لي فيديو اللي حاطه انا قبل، كاينين عندنا بزاف ديال لي ريغل كنتبعوهم باش نلقاو لينا التسميه ديال داك الموليكول اللي عندنا. شنو هي اول حاجه كنديرو؟ لوكاليزي لا شين كاربوني لا بلو لون سي ديتيرمين لو نون بارون دو l'alkane. اول حاجه كنشوفوا لا شين كاربوني لا بلو لون، يعني اللي كتكون لينا من عدد اكبر ديال لي كاربون اللي كاينين عندنا في ديك لاشين. كنشوفوا العدد الكبير، مثلا باينه هنايا حيت راه سهله، هي هاد الطويله هادي. علاش؟ حيت فيها 1 2 3 4 5، فيها 5 ديال لي كربون. مثلا الا اختارينا هادي لا، حيت ضروري خاصها تكون هذيك لاشين كربوني خاصها تكون هي الطويله، فيها بزاف ديال العدد ديال الكربونات. ثاني حاجه كنديرو نيميروتي لا بلو لون لاشين en commençant par l'extrémité la plus proche du substituant. ملي كنبغيو نرقموا دوك لي كربون اللي كاينين عندنا في هاد لاشين كربوني هادي، كندير نشوفوا بعدا لي سبستيتيون اللي عندنا هنا دو سبستيتيون CH3 و OH. CH3 اللي هو الميثيل و OH فونكسيون ديال الكحول. دونك كيفاش غادي نديرو هذه هي لاشين كربوني هذه باش نرقموها؟ خاصنا نعطيو كيف ما كتقول القاعده هاد الجوج هادو اصغر رقم، ولكن ملي كيتواجد لينا فونكسيون مع واحد الغاديكول اللي هو فحال الميثيل، شكون فيهم اللي خاصو ياخذ اصغر رقم؟ ضروري خاص الاصغر رقم تاخذها الفونكسيون. دونك او اش، يعني او اش خاصها تاخذ اصغر رقم عاده سي اش 3. واش غنبداو مثلا من هنا؟ الا بدينا من هنا 1 2 3 سي اش 3 غياخذ علينا جا في الكربون رقم 3 و او اش جا لينا في الكربون رقم 4. دونك لا، علاش خصنا نبداو من اذا الا بدينا من اليمين اليسار فغادي يكون الترتيب كالتالي. يعني هذا الكربون رقم 1 2 3 4 واحد الرصار 1 2 اذا فونكسيون او اش خدات لينا اصغر رقم اللي هي 2، اما الميثيل خدا لينا رقم 3 في الكربون رقم 3. باش نديرو عاوتاني غتاخدوا ورقه الوصف وغتحطوا قدامكم واحد القاعده اللي هي كنت عطيتها لكم كيفاش انكم غتعاونكم بزاف باش تلفوا. ما عرفتوش شنو باش تبداو نتوما، عرفتوا ديروا هادشي وعرفتوا ترقموها، ولكن ما عرفتوش كيفاش غادي تكتبوا السميه. شنو غادي ديروا هاد الطريقه غتكتبوا شنو كتعني كل وحده هنايا. اول حاجه كتكون في التسميه هي لي غاديكو. اما هنا فراه شحال عندنا من كربون في ديك لاشين كربوني اللي لقينا اللي هي اكبر وحده لاشين كربوني. اما بالنسبه لهاد اي ان فهي ديتيرمينيزون. واش عندنا بالنسبه مثلا لقينا بوتان يعني 4 ديال لي كربون باغ اكزومبل، امتى غنديروها بوتان ان؟ ملي كتكون عندنا فقط لي سامبل ليزون. هاد اي ان هذه هي اللي كتحدد لينا واش شنو غادي نديرو، واش غادي نديرو ان ولا ان ولا ان. امتى كنديرو كل وحده؟ هذه ملي كتكون عندنا سامبل ليزون، هذه ملي كتكون عندنا دوبل ليزون، وهذه ملي كتكون عندنا تريبل ليزون. اما بالنسبه لهاد اس هذه فهي فونكسيون برينسيپال. فونكسيون برينسيپال كتكون هي الاخرى، ولكن واخا هي كتكتب الاخرى راه ضروري خصنا نخليوها هي تاخذ لينا اصغر رقم. بحال هكا هاد الورقه هذه خليوها حداكم. لي غاديكو لي شين كربوني ولي تيرمينيزون و الفونكسيون.
اما مثلا ملي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي سوبستيتيون كيفاش كنرتبوهم؟ كنديروا لا سوبستيتيون سون لي سوبستيتيون سون كلاسي باغ اوردre الفابيتيك، يعني باغ اوردre الفابيتيك كنرتبوهم en utilisant l'indice le plus petit pour la localisation sur la chaîne. المهم دابا نديرو التسميه ديال هادي. كيفاش غادي نديرو؟ قلنا حسبنا هنايا لاشين كربونيه بليون شحال فيها 5 ديال لي كربون، اذا هي بنت. غادي نديرو بنتان ان، علاش؟ حيت عندنا غير لي سامبل ليزون، اذا غنسميوه بنتان حيت فيه غير لي سامبل ليزون. عندنا هنايا واحد الفونكسيون الكول، فين جات؟ قلنا الفونكسيون برينسيبال كتكون هي في الاخر، اذا غادي نديرو تيغي فينا كربون جات في الكربون رقم 2، غادي نديرو جوج تيغي اول. هاد الالكول هادي ملي كتكون هي فونكسيون برينسيبال كنسميوها اول. اما بالنسبه لهاد سي اش 3 فهي غادي تكون في البديه. في البديه اين كربون جات في الكربون رقم 3، اذا غادي نديرو 3 واحد تريدينيون ميتيل، وهاد ميتيل غتكون لاصقه مع بنتان. اي فوالا صافي، هما عندكم النقط ديال هاد السؤال ساهل بزاف. دابا ندوزو للسؤال رقم 2. Donnez le nombre de carbone asymétrique qui détruire le nombre de stéréoisomères de configuration de A. باش نعرفوا الكربون اسيمتريك، شنو هو الكربون اسيمتريك بعدا وكيفاش كيكون الرمز ديالو؟ بالنسبه للسؤال الثاني، الكربون اسيمتريك كنرمزوا ليه بواحد الكربون فوق منه نجمه. هاد الكربون اسيمتريك هويا اللي كيكونوا فيه 4 ديال لي سوبستيتيون مختلفين. باش تعقلوا عليها، كربون اسيمتريك هو واحد الكربون اللي عنده 4 سوبستيتيون ديفيرون. اذا في هذا الموليكول هذا شحال عندنا من كربون اسيمتريك؟ عندنا 2 كربون اسيمتريك. علاش هما هادو؟ حيت هما اللي عندنا هادوك الاربعه ديال لي سوبستيتيون اللي ملاصقين بهم مختلفين، واحد ما كيشبه الاخر. بحال مثلا هذا عنده او اش سي اش 3 و سي اش، فهمتوا؟ يعني راه ماشي متشابهين. دونك اشنو غادي نكتبوا؟ غنكتبوا la molécule présente 2 carbones asymétriques avec l'absence de plan de symétrie. Le plan de symétrie هو محور التماثل، يعني راه ماشي عندنا واحد الموليكول اللي غادي نتنيوه وغادي يعطيونا فحال هاد لي موليكول اللي في هنا فحال الموليكول اللي في الجهه الاخرى. دونك شنو غادي نكتبوا؟ هذا الجواب ديال السؤال الثاني. La molécule présente 2 carbones asymétriques asymétrique. soit ديروها بحال هكا soit تكتبوا كربون asymétrique avec l'absence de plan de symétrie elle possède 4 stéréoisomères. اذا من بعد ما جاوبنا على السؤال الثاني غادي ندوزو دابا السؤال اللي من بعد. نقرب لكم باش يبان. Soit les stéréoisomères A1, A2, A3 et A4 du composé A représentés ci-dessus. عندنا هاد لي ريبريزونطاسيون هادو، ديري لينا واحد الطابلو. كل ريبريزونطاسيون غادي نحولوها لديك الريبريزونطاسيون اللي دومونداو لينا هما. كنظن هادو ما واضحينش، انا غادي نكتبهم لكم بعدا وندوزو نديرو لهم الريبريزونطاسيون اللي عطينا. اذا بالنسبه للموليكول الاول اللي عندنا A1، فوالا هذه هي الموليكول اللي عطينا وعطيناها لينا اون ريبريزونطاسيون دو غرام. حنا المطلوب منا او ريبريزونطاسيون دوموندي انها نحولوها لريبريزونطاسيون ديال نيومان. كيتشكل كيفاش غادي نقدروا مثلا نحولوها من غرام لنيومان؟ مثلا ناخذ واحد ليكزامبل، نديرو ليه هكا. نديرو هنا
مثلا عندنا نسميوهم بعدا ا بي سي دي او اف. عندنا لوبزرفاتور واقف لينا هنا وهذا هو الموليكول. يعني شنو اللي كيبان ليه؟ كيبان ليه هاد القداميين هما اللي كيبانوا ليه، اما هادو اللي لورا ما كيبانوش ليه. دونك مثلا عندنا هنايا هذه ريبريزونطاسيون ديال الكرام، حنا بغينا نحولوها. اذا ملي غنبغيو نحولوها لنيومان لوبسيرفاتور قلنا كاين هنا، هادو هما اللي كيبانوا ليه وهادو هما اللي ما كيبانوش ليه. هادو اللي كيكونوا كيبانوا ليه هذا هو دابا الكربون الاول اللي كيبان ليه هو هذا كنعبروا عليه بعد. اما الكربون الثاني اللي كيكون اللور اللي ما كيبان ليهش هو اللي كنعبروا عليه بهاد الدائره. بالنسبه للكربون الاول شنو كيبان ليه؟ هو الفوق كيبان ليه هذاك لاتوم ا ياك، وعلى اليمين دابا انا واقفه هنا هذا هو اللي كينعدي سور لو بلان ياك، وهذوك جوج الباقيين هذا اليمين ديالي وهذا اليسار ديالي. على اليمين كاين عنده بي وعلى اليسار كاين سي. فوالا حنا درنا الموليكول هذوك الاولين. اما بالنسبه للور نفس الحاجه عاوتاني سور لو بلان هو دي فين غادي نديروه هنا. على اليمين شنو عنده او، وعلى اليسار عنده اف بحال هكا صافي. دابا غادي نحطو هادوك اللي كيبانوا ليه لوبسيرفاتور كاين هنا، هادو هما اللي كيبانوا ليه. سور لو بلان عندنا سي اش 3 هو اللي غنحطوه الفوق. على اليمين ديال لوبسيرفاتور كاين عندنا اش فين غنحطوه؟ غادي نحطوه هنا هو اليمين، حيت قلنا هادو هما ديال الكربون الاولاني اللي كيبان ليه، وهادو اللي في الدائره ديال اللور. عندنا في اليمين اش وفي اليسار عندنا او اش. ندوزو للور عاوتاني نفس الحال. سور لو بلان شنو عندنا؟ C2H5 غنكتبوها هنا ديالي سور لو بلان C2H5. بالنسبه لليمين عندنا H وفي اليسار عندنا CH3 صافي. هكا كنكونوا جاوبنا على السؤال. والخانه الثالثه اللي عندنا هنا عاطينكم فيها الكونفيغوراسيون. الكونفيغوراسيون شنو زعما؟ واش ار اولا اس؟ باش كنعرفوها واش ار ولا اس؟ شنو بعدا شنو هما دوك لي سبستيسيون اللي كنشوفوا بهم وغنرتبهم باش نعرفوا واش ار ولا اس؟ بحال مثلا هنا في هذا الموليكول هذا اللي عندنا هنا كنشوفوا هاد الكربون هذا وهذا الكربون، كنرتبوا لي سبستيسيون ديال هذا وكنرتبوا لي سبستيسيون ديال هذا على حسب شنو كنرتبهم على حسب لو نيميرو اتوميك زد، العدد الذري زد. وعطينا في المعطيات باللي اش لو نيميرو اتوميك ديالو هو 1 والكربون 6 او 8. فاش غادي نرتبوا هادو باش ملي غادي نرتبوهم غادي نشوفوا دابا دوك الموليكول اللي عندنا هنا ورتبناهم اللي كنديروا 1 2 3 كنشوفوا الا كانوا غادي مثلا الترتيب ديالهم غادي فحال هكا مع عقارب الساعه، يعني عندنا واحد الكونفيغوراسيون ابسولو اللي هي ار. اما الا رتبناهم ولقينا عندنا واحد عكس عقارب الساعه بحال هكا، يعني الكونفيغوراسيون ابسولو ديالهم هي اس. مثلا هنا فين هو رقم 1؟ رقم 1 هو او اش، تابعوا سي اش 3 عاده اش بحال هكا. يعني كيفاش غادي مع عقارب الساعه. دونك اش من كونفيغوراسيون ابسولي ار. اشنو غادي نكتبوا ليها؟ غادي نكتبوا ليها جوج ار. ديالاش هاد جوج؟ هاد الكربون هذا هو رقم 2 ياك، وهذا الكربون هذا هو رقم 3 على حسب شنو هذا. باش عرفناه رقم 2 وهذا رقم 3 رتبناهم. هذه عندنا هي لا شين كربوني برينسيبال، هادو هما لي كربون لي سور لو بلان ياك. دونك هاد لي سبستيسيون هادو راهم ديال الكربون رقم 2 وهادو ديال الكربون رقم 3.
داكشي علاش كنكتبو، يعني غادي نكتبو جوج ار بحال هكا، جوج ار. ندوزو لي سبستيتيون اللي لاصقين لينا في الكربون رقم 3. بالنسبه لي سبستيتيون اللي لاصقين لينا في الكربون رقم 3 عندنا C2H5 CH3H. فين هي رقم 1؟ هي هذه رقم 1، هذه رقم 2، وعاد هذه رقم 3. اذا كيفاش هما غاديين بحال هكا، بحال حتى هما مع عقارب الساعه. دونك كونفيغوراسيون ابسولو ار. اذا غادي نديرو 3 ار. بعض المرات مثلا الا خرجت لينا ار كنكتبو اس، ولا خرجت لنا اس كنكتبو ار. علاش؟ الا مثلا لقينا هاد اش هذا اللي هو نورمالمون كيكون دائما في اللور، هانتوما هو شوفين عند واخد ليزون اون اغيير. هاد الشريطات هادو ليزون اون اغيير. ملي كيكون عندنا هذا اون اغيير عادي غنكتبوا هذاك الشيء اللي خرج لينا. خرجت لينا ار غنكتبوا ار، خرجت لينا اس غنكتبوا ار، غنكتبوا خرجت اس غنكتبوا اس. مثلا الا كان لنا هاد اش هذا اللي هو اصغر موليكول عندنا في دوك لي سبستيتيون، اصغر اتوم دوك لي سبستيتيون، واخد لينا ليزون اون افون. هذيك الساعه كنديروا الكونترير، حيت اصغر واحد ضروري خاصو يكون هو اون اغيير. ندوزو دابا ليكزامبل فين الورقه. فوالا دابا عندنا A2. بالنسبه ل A2 هذه هي الموليكول اللي عندنا. ريبريزونطاسيون دوموند اون فيشر. عاطينا هما ديال الكرام وحنا غادي نردوها فيشر. نفس الحاجه حتى هي سهله بزاف. لوبسيرفاتور كالعاده كاين عندنا هنا، وهنا نعطيكم عاوتاني تذكير كيفاش كديروا ليها. مثلا نعطيكم هذا ليكزامبل هذا، انا عطيته لكم فحال هكا عوج كيفاش غنتعامل معاه، وهما عطاو لينا اون كرام وبغاونا نديروه اون فيشر. لوبسيرفاتور كاين هنا. اول حاجه شنو غدير باش كاع تسهل عليك القضيه؟ الا كنتي نتا بحال هكا الا شتي بحال هكا غادي تدوخ، قلب الورقه عندك. لوبسيرفاتور فين هو؟ كاين هنا. غتقول انا كاين هنا، هذا هو اللي سور لو بلان ياك. انا فين هو اليمين ديالي؟ ها اليمين ديالي، وهنا كاين اليسار ديالي. يعني فين هو اللي في اليمين؟ ها هو. اللي في اليسار ها هو. شنو غادي دير؟ انا بقلبها لراسك هنا. هذا الكربون هذا هو اللي كيكون كيبان ليه، وهادو من لي سبستيتيون ديالو. وهذا اللي لتحت هو اللي كيكون لور. هنا اللي الفوق عندنا سي، هو اللي عندنا دون لو بلان، هو اللي كيبان لينا. شنو قلنا على اليمين ملي قلبناه؟ شنو لقينا في اليمين؟ اش، وفي اليسار او اش. دونك غادي تكتب اش او اش. نفس الحاجه عاوتاني بالنسبه للكربون اللي ما كيبانش لي لور. عندنا سي اش 2، في اليمين عندنا ان اش 2، وفي اليسار عندنا اش. بحال هكا كنديروا لها ديال الفيشه. دابا ندوزو اللي عندنا ليكزامبل اللي عندنا حنا في التمرين اللي في السؤال الثاني A2. هذه هي الريبريزونطاسيون اللي عندنا. لوبسيرفاتور كاين هنا. بالنسبه للفيشر كيفاش شنو غادي نديرو هنا اللي الفوق؟ قلت لكم هذا اللي كيبان فين هو اللي دون لو بلان هو CH3. يعني فين غادي نكتبو CH3 الفوق؟ CH3 على اليمين. شنو عندنا على اليمين؟ في اليمين ديالنا عندنا OH، ها هو اليمين. وبالنسبه لليسار H. نفس الحاجه بالنسبه هنا لتحت غادي نديرو هذاك لي موليكول اللي عندنا، هذاك لي سبستيتيون اللي عندنا في الجهه الاخرى. في الجهه الاخرى عندنا لي دون لو بلان سور لو بلان C2H5 C2H5. بالنسبه لليمين شنو عندنا؟ CH3. وفي اليسار عندنا H. دابا ندوزو الكونفيغوراسيون، واش نشوفو واش اس او لا ار. غادي نشوفو كيف ما قلنا هاد الكربون هذا رقم 2 والكربون رقم 3.
يعني هنايا نديرو جوج 3. بالنسبه لهاد لي سبستيتيون، بالنسبه لي سبستيتيون الاولى عندنا هنايا رقم 1 هذا رقم 2. كيفاش غادين مع لا غادي عكس عقارب الساعه، دونك اس جوج اس. بالنسبه لرقم 3 فين هو رقم 1؟ رقم 1 هو هذا، رقم 2 هو هاد السبستيتيون هذا رقم 3، هذا رقم 4. اذا 1 2 3 كيفاش غادي بحال هكا مع عقارب الساعه. اذا ار. ندوزو دابا ا 3. بالنسبه ل 3 عطينا ريبريزونطاسيون اون نيومان، وحنا غادي نحولوها ليهم الفيشر. عندنا لوبسيرفاتور هنا، هذا هو اللي كيبان ليه. دونك لي الفوق اللي هو سور لو بلان سي اش 3، على اليمين ديالو كاين عندنا اش، وفي اليسار عندنا او اش. بالنسبه لو كربون اون اريير عندنا C2H5 وبالنسبه لليمين عنده H واليسار عنده CH3. فوالا هذه هي الريبريزونطاسيون ديالو اون فيشير. بالنسبه للكونفيغوراسيون نشوفوا واش ار ولا اس. الكربون رقم 2 والكربون رقم 3. بالنسبه للسبستيتيون ديال الكربون رقم 2 عندنا ها واحد، ها لي سبستيتيون هادو فوالا 1 2 3 4. كيفاش غادي 1 2 3 ندير لها. اذا غادي مع عقارب الساعه دونك ار. بالنسبه لي سبستيتيون الاخرين ديال الكربون اون اريير عندنا C2H5 رقم 1، هاد الكربون هذا هو رقم 2، رقم 3 عند اش ديما كيكون هو رقم 4. 1 2 3 كيفاش غادي بحال هكا. اذا هذا اس حيت عكس عقارب الساعه. اذا دابا ملي كتكملوا الجواب على هذا السؤال كل حاجه جاوبتوا لها عندكم عليها نقطه. بحال مثلا هنا هذه ريبريزونطاسيون اونكرام تحولوها نيومان، هذه عندكم فيها نقطه والكونفيغوراسيون عليها نقطه. اذا شحال درنا من وحده؟ درنا 3 كل وحده الريبريزونطاسيون دوموندي ديالها عليها نقطه والكونفيغوراسيون نقطه. ملي كتجيبوهم صحاح كاملين يعني هما 6 نقاط فابور، حيت هادشي راه ساهل، راه ماشي شي حاجه ما صعيبش بزاف. دونك ندوزو دابا للسؤال الرابع. السؤال الرابع كيقول déterminer la configuration de A4 et préciser en justifiant votre réponse l'appartenance à la série trio ou érythro. عطينا هذه هي لا configuration A4، عطينا هاد الموليكول A4، طالبين منا نديرو لا configuration ديالو يعني R ولا S، وعاد نحددو واش هو إريثرو او لا تريو. كيفاش غادي نحددوهم؟ عندنا قاعده اللي هي هذه، ملي كيكونوا عندنا هادوك لي سبستيتيون اللي فحال ميم كوتي اون فيشير راها كتكون إريثرو، وملي كيكونوا عندنا كوتي اوبوزي راه كيكون تريو. مثلا عندنا اش هنا راه إريثرو، ولا مثلا عندنا اش في كوتي اوبوزي راهو تريو. بحال هكا في ليكزامبل انا واخده لينا ديال او اش. ملي كيكون عندنا او اش في لي موليكول راهم في نفس الجهه إريثرو، وملي كيكون في كوتي اوبوزي راه تريو. هنا شنو اللي هما اللي فحال هو اش ولكن شنو عندنا؟ واش عندنا في نفس الجهه؟ لا، دونك حيت عندنا راه في كوتي اوبوزي.
حيت هو كاين في كوتي اوبوزي شنو غادي نكتبو، شنو غادي تكون سميتها، تخيو. اما بالنسبه للكونفيغوراسيون ديالها شنو غادي تكتبو فيها، فهي هذا هو 2 وهذا هو 3 اس. غادي ندير بحال هكا، شو داير بحال هكا. دونك بجوجهم اس، لما لا ترتبوا لي سبستيسيون ديالهم نتوما اس 2 اس 3 اس. اي فوالا، هي نقطه عاوتاني نقطه فابور، يعني راه ما كايناش شي حاجه اللي فيها صعيبه. ندوزو للسؤال اللي من بعد. بالنسبه للسؤال رقم 5 كيقول préciser les relations stéréochimiques qui existent entre les différents stéréoisomères A1, A2, A3 et A4 et complétant le schéma suivant. Le schéma ci-dessus. عطينا هنا A2 A1 A2 A3 A4 وحنا خصنا نديرو ليهم هادوك لي غولاسيون اللي بيناتهم، زعما واش اينا ستيريوشيميك. فالجواب ديال هذا السؤال غادي يكون عباره على بحال هكا. هادو هما لي غولاسيون اللي كيجمعوا بيناتهم دياستير ايزومير و ايونتيومير. بالنسبه A1 و A2 ما بين A1 و A2 دياستير ايزومير، A4 و A3 دياستير ايزومير، A1 و A3 دياستير ايزومير. شنو هي ربما تكونوا نسيتو دياستير ايزومير؟ زعما دي موليكول كي سون با ليماج دو لوطر، وحده ماشي ليماج ديال الاخرى، ماشي الصوره ديال الاخرى. اما بالنسبه للانونتيومير هي ليماج دو لين اي لوطر دون ان ميروار، وحده ليماج ديال وحده بالنسبه للمرآة. بحال مثلا عندي هاد الموليكول اللي هي ايدي وهذا هو الموليكول هو اللي ايد الثانيه، يعني هذا ليماج ديال هذا بالنسبه للميروار، الاثنين بغا يعطيونا ايماج صوره ديال حاجه. اما انونتيومير هما حاجه صوره ديال حاجه، موليكول صوره ديال موليكول. اما دياستير ايزومير هما ماشي الصوره ديال بعضياتهم، يعني ماشي ايماج دون ان ميروار بحال هكا. بالنسبه للإكزرسيس الثاني سوا لا رياكسيون سويفون، عندنا هاد لا رياكسيون هادي. السؤال الاول شنو كيقول quel est le type de cette réaction en justifiant brièvement votre réponse. والسؤال الثاني كيقول donnez la formule semi-développée du composé B. هذه هي الرياكسيون اللي عندنا. شنو الاسم ديالها؟ الاسم ديالها رياكسيون ديليميناسيون. علاش؟ حيت عندنا الكحول ما كملتهاش في الكتابه بعدا. عندنا هنا هذه هي لا رياكسيون. قلنا غادي نسميوها رياكسيون ديليميناسيون. علاش؟ حيت عندنا الكحول اون ميليو. دونك اشنو غادي نكتبوا لهم في الجواب ديالهم اللي قال لك ندير لك التسميه ديالها؟ غادي نكتبوا لهم l'alcool en milieu l'alcool en milieu a subi à une réaction d'élimination d'une molécule d'eau. Voilà, هكا كتاخدوا هذه عليها ان بوين. بالنسبه للسؤال الثاني اللي كيقول نعطيوهم لا فورمي سومي ديفلوبي، فهي غادي تكون على هذا الشكل هذا. فورمي سومي ديفلوبي ما غاديش يبقى هاد او اش هذا، وغادي غادي نديرو هنايا واحد رابطه ثنائيه. باش غادي نديرو لها هي وغادي وحتى هادو غادي المهم كيفاش غادي يخرج لينا، غادي يخرج لينا سي هنا يبدا هاد سي اش وغتبقى هي عندنا سي اش 2 هنا الكربون سي اش 3 في هاد البلاصه هادي غادي نديرو هكا سي اش
واش قعدنا السرعه. هنا حيدنا الاو اش ولات عندنا رابطه ثنائيه. المهم انا غادي نحبس هاد الفيديو هنايا باش ما يحيش بلي راه جا طوال بزاف. كنتمنى نكون فتكم في هذا التصحيح ديال الامتحان. كيف ما كتشوفوا راه هو غادي ياخذ لكم وقت اقل من هذا الوقت اللي درت انا علاش طولت بحال هكا، حيت كنشرح لكم كل حاجه وكندير لكم تذكير بكل حاجه باش تعرفوا سوا تحط لكم بحال هكاك اولا بطريقه مغايره تعرفوا كيفاش تجاوبوا. وراه سهل بزاف يعني، واخا الامتحان غادي يعطيكم فيه ديك ساعه ونص انت تقدر تخرجوا في قل من ساعه، يعني في 45 دقيقه تقدر تكون سالي شي ولا قل كاع ويكون عندك كل شيء صحيح. غير هو بشويه عليكم باش ما يكون حتى شي مشكل. المهم انا راه مازال عندي بزاف ديال الامتحانات هنايا ديال الشيمي، وبالنسبه الى بغيتو شي امتحان واحدين اخرين قولوهم لي في الكومونتير باش ندير لكم على حسب اشنو خاصكم. صافي، باي باي.